السلام عليكم ورحمة الله. قد لا يمضي أسبوع إلا وشركة شاومي تقدم هاتف جديد. يبدو أن سياسة إغراق الأسواق التي تعتمدها شركة شاومي تؤتي ثمارها، وخاصة أن شركة شاومي تقدم هواتف متميزة من ناحية العتاد الداخلي وكذلك المظهر الجمالي والتنوع في الأسعار. فها هي اليوم تطلق هاتفها الجديد ريدمي 10 برايم، والذي يأتي خليفة للهاتف السابق ريدمي 9 برايم، والذي حقق نجاحا واسعا من ناحية القوة وكذلك السعر. قبل أن نبدأ بالتفاصيل أدعوك للاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب إن أعجبك الفيديو. معكم علي سهيل بفيديو جديد. بسم الله نبدأ. في البداية سنقوم بعمل سلسلة جديدة بالقناة تحت مسمى مختصر مفيد، سأقدم من خلالها شرح لأحدث الهواتف الموجودة بالأسواق ونظرة عامة على مواصفاتها وأسعارها. أعتذر منكم عن الإطالة، خلينا نبدأ مواصفات هذا الهاتف الجديد. حيث يأتي هاتف ريدمي 10 برايم بشكل جديد وتصميم جذاب، حيث يأتي الهاتف بطول 16.20 سنتيمتر وعرض 7.5 سنتيمتر، وسماكه هي الأكبر 9.56 سنتيمتر. أما شاشة الهاتف فهي تأتي بحجم 6.5 بوصة من نوع فول اتش دي ديسبلاي. الهاتف يأتي مصنع من البلاستيك بشكل كامل، وذلك لأن هذه الفئة تعتبر من الفئة الاقتصادية لدى الشركة. ويأتي بجانب الهاتف زر البصمة الذي يكون مدمج مع زر الطاقة، وهي سريعة جدا كما تعودنا عليها من شركة شاومي. ويأتي هذا الهاتف بنظام أندرويد 11 مع واجهة شاومي الأحدث MIUI 12.5. في هذا الهاتف استخدمت شركة شاومي نسخة جديدة من معالجات هيليوم، وهو هيليوم G88، والذي يعتبر تطوير من معالجات هيليوم G80 المستخدمة في النسخة السابقة من هاتف ريدمي 9 برايم. وشمل التطوير زيادة في سرعة المعالج التي تصل إلى 2.2 جيجا هرتز، ودعمه معدل تحديث 90 هرتز في الشاشة، وكذلك يعزز التصوير الفوتوغرافي. يأتي هذا الهاتف في نسختين، الأولى بحجم 4 جيجا رام وذاكرة تخزين داخلية 64 جيجا بايت بسعر $178، ونسخة ثانية برام 6 جيجا بايت بسعة تخزين داخلية 128 جيجا بايت بسعر $198. أما عن الكاميرات فهنا وعدت الشركة أنه سيكون هناك تحسينات كبيرة في هذه الناحية، عكس ما جاء في النسخة السابقة من هاتف ريدمي 9 برايم الذي كان يعاني من مشاكل في سوء الكاميرات والتصوير. حيث يأتي الهاتف ب4 كاميرات، الأولى بحجم 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، والثانية بكاميرا 8 ميجا بكسل للتصوير العريض ألترا وايد بفتحة عدسة 2.2، والثالث 2 ميجا بكسل للعمق أو الدبث، ويقصد بها عزل الخلفية بفتحة عدسة 2.4، والكاميرا الرابعة 2 ميجا بكسل أيضا للتصوير القريب أو الماكرو بفتحة عدسة 2.2. أما عن البطارية فيأتي ببطارية كبيرة بحجم 6000 ملي أمبير تدعم الشحن السريع بقوة 18 واط، ويأتي الهاتف مقاوم لرذاذ الماء، ولم تذكر الشركة المعيار المستخدم فيه. أما عن الصوت فيأتي الهاتف بصوت ستيريو عالي جدا، وذلك لأن شركة شاومي قامت باستخدام مكبران للصوت، إحداهما بالأعلى وآخر بالأسفل، ويدعم مخرج سماعات 3.5 ملم. هذا كل ما لدينا من معلومات عن هذا الهاتف، وفي النهاية لا تنسى الاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.